رمضان كريم. حلا اليوم من ثلاث مكونات فقط: تمر، زبدة الفول السوداني، كاكاو. جبت ورق زبدة ورتبت عليه التمر بهذا الشكل. بعد أن تخلصت من النوى مالته خليت ورق زبدة وفتحته بالشبك وخليت طبقة من زبدة الفول السوداني الخشنة، ونفس الشي وزعتها من خلال ورق الزبدة. وصار وقت أضيف الكاكاو. وصفة سهلة وبسيطة جدا ومن ثلاث مكونات. هسه راح أوزع الكاكاو. صارت عندي جاهزة، زينتها بورد الجوري، ينطي نكهة كلش طيبة ومنظر حلو. راح أخليها بالبراد ساعتين وبعدها صارت عندي جاهزة بهذا الشكل. راح أقطعها، انتو تتحكمون بالشكل والحجم اللي يعجبكم. وطلعت عندي ولا أروع، وصفة كلش طيبة وسهلة وبسيطة. إن شاء الله تعجبكم وصفتنا لهذا اليوم.